معانا ايه بقى يا ولاد النهارده؟ كان فايض عندنا من شم النسيم الجريمه دي، شايفينها ولا لا؟ شايفين الجريمه دي؟ ده احلى تلوث غذائي مصر اخترعته. نقعد بقى نفسخهم مع بعضين. بسم الله. خلينا اول في الرنجاد، ماشي؟ هنقطع دي كده، بعد كده نجيب الدماغ كده نقطعها كده، بعدين نجيبها من هنا اهو نقطعها من الظهر كده. عايزه تسيحيها على النار سيحيها، عايزه تاكليها كده كليها اهي. بصي الجمال، بس مفيش فيها بتروخ لو النبي فيها اهي، فيها بس صغير. شايفين اهو؟ بعد كده بقى ايه؟ الجلده بتاعت الرنجاده اهي، شوف بتشيل ازاي بسرعه من ورا كده اهو وتسحبي. بص تمسكي الجلده كده اهو اهي، شوف الحلاوه اهو يا ولاد، حاجه بصوا تفرح. ونجيب الكتاع، شوف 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 ايه للمزمزه كده، هنمصمصها خلاص اهو. دي الرنجه مكسره كده، نحطها هنا اهو، نعصر ليمون كده. نجيب واحده كمان كده اهو، تعصري كده، وبعدين تجيبي بقى ايه؟ الشطايه الحاره السبايسي دي وتقطعي طرنشات كده اهو. تقطعي برده كده، جيبي فلفلايه تقطعي كده. انا بحبها كده قوي كده. طبق الرنجه